البنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. الفيديو تاع اليوم غير ما تراطيوش، الفيديو المنتظر، طريقه تطبيق الجيلاتين الايرلندي الاول عالميا اللي تقدري ديري به مباشرة مور ما ديري les mèches ولا بالياج ولا شعرك مصبوغ، راهو رايح يصلح لك الشعرة، يلمعها لك ويليسيها لك. تخيلوا هذا المنتج فيه كامل هاد المزايا، ما صراتش كامل. الحفافات على بالي باللي راكم رايحين تدعوا لي بالخير. جاتني هاد الموديل اللي دارت بالياج السمانه اللي فاتت، ما عجبهاش كامل، شعرها نشف لها، حراش لها ولا مكشرد، وزيد تقطع لها في الوسط. وانا هادية كي كنت نخدم لها بال lisseur اللي فقت لها انه شعرها كي داروا لها هاد البالياج اللي راهو ماشي شباب، يعني قطعوه لها. imaginez ونفرق نلقى الشعر مقطع في الوسط، يعني شعرها راهو ناشف. قالت لي كي نرقد يولي كي الكبه تاع الصوف، قالت لي ما نقدرش نمشطو على هذا. قالت لي ما عليك غير نتيا اللي تسقميني شعري وتسلكيني. انا واش حندير لها من غير هذا الجيلاتين الايرلندي كما راكم تشوفوا، مخصص للشعر التالف والمصبوغ. يعني الحفافات راكم رايحين ديروا l'affaire، راكي رايحة تحمري وجهك قدام les clientes تاعكم. كي تجي كاش وحده انت حدير لها les mèches ولا بالياج وحبت دير soin، ما عليك غير على هدايا هذا الجيلاتين الايرلندي، ما راهوش رايح يخدلك كامل، راهو رايح يحمر لك وجهك كما قلت لك. شوفوا نحط لكم رقم الشركة هنايا اذا ما لقيتوش عند les cosmétiques، لاخاطش هو تلقاوه عند كامل les cosmétiques، mais اذا ما لقيتوش numéro تاع الشركة راهو هنايا، يوصلكم حتى لباب الدار ولا العالم كامل. يعني مين كنتي تتبعيني راهو رايح يوصلك. voilà، وال prix تاعو البنات، هاد la bouteille اللي راهي قدامكم دير 1950 الف. هذا ما كان، لاخاطش الصالونات راكم رايحين تدخلوه في نهارو. هاد ال prix 1950 الف. اللي تحب تشري ب la dose ولا تلقاوها عند les cosmétiques، ال prix تاع la dose ما على باليش. voilà طريقه التطبيق تاعو، imaginez وبزاف سهلة، وزيد la texture تاعو شفتوها كيفاش دايرة، يمشي في الشعرة facilement، يعني l'application تاعو بزاف سهلة. طريقه التطبيق سهلة كيما نفهمكم، تروحي تغسلي شعرها ولا شعركم نتوما ب shampoing clarifiant، تغسلي deux fois حتى تحلوا les écailles، تنشفي الشعرة بنسبة 80%. من بعد تفرغي هذا الجيلاتين الايرلندي في bol اللي ما يتوكسيداش، تابليكيه mèche par mèche كيما راكي تشوفي، وتمشطي الشعر باش تضمني توزع لك كامل على الشعرة. الوقت تخليه 30 دقيقة، mais اللي شعرها حرش ولا افريقي خلوه 45 دقيقة. voilà هنايا راني نوري لكم اللي عندهم هذوك les fourches، لازم ديروا égalisation باش تبان خدمتكم شابه. هذه هي. شوفوا نعاود نقول لكم طريقه التطبيق. بعد ما تخليه نص ساعة ولا للشعر الافريقي 45 دقيقة، تروحي directement تجبديه بالسيشوار. سهلة بطريقة التطبيق تاعو، يعني تروحي تنشفي هذاك ال produit اللي درتيه الجيلاتين الايرلندي بال séchoir mèche par mèche هكذا باش تسهل لك الخدمة. كي تكملي كامل كيما اي soin déjà قبل، غير شوفوا البنات غير بالسيشوار شوفوا كيفاش رقدت لها الشعرة، كيفاش راهي تلمع هي وتخلعت. قلت لكم هذا الجيلاتين الايرلندي ضربه ضربه تاع 2025 من الاخر. من بعد البنات بعد ما تجبدوه كامل بالسيشوار تروحوا بال lisseur bien sûr mèche par mèche حتى تكملوا كامل شعر، واللي تكون دايرة les mèches ولا balayage bien sûr درجه الحرارة ما نعلوش بزاف. هذه هي. من بعد ما تكملي لها كما راكي تشوفي، تحبي تشليه لها بالماء اليوم ولا غدوه ودير الماسك تاعها. المهم من بعد 3 ايام باش تغسلوه بال shampoing sans sulfate تاعها. voilà هذه هي طريقة تطبيق الجيلاتين الإيرلندي الأول عالميا اللي ما يتفاعلش كامل مور ما ديري les mèches ولا بالياج. العكس راهو رايح يصلح لك الشعرة، يلمعها لك، تحسي الشعرة souple وزيد يليسيها لك. فهمتوا؟ راكم تشوفوا الفرق البنات، شوفوا الفرق بين قبل وبعد، وكي تشوفوا قدامكم قدام عينيكم يعني بالعين المجردة خير وخير. انا هنايا درت المونتاج ونقصت لكم لو كان تشوفوا شعرها كيفاش، وحكت لي على هذاك البالياج كيفاش درتو، وما كانش دارنا تلقى ال soin اللي ديروا فوق البالياج باش شعرها ما يزيدش يتهلك، شعرها ما يزيدش يروح فيها. انا درت لها هذا الجيلاتين الايرلندي اللي سقم لها شعرها واللي ساهلها. اذا ما لقيتوش عند les cosmétiques البنات نخلي لكم رقم الشركة هنايا، يديروا التوصيل لولاية كامل. قرعه كيما هذه قلت لكم 1950 الف، وب les doses c'est normal تلقاوه عند les cosmétiques. هذا هو الفيديو تاع اليوم، الى عجبكم خلوا لي j'aime و commentaire، والى فيديو اخر، والسلام عليكم.